بسم الله الرحمن الرحيم. اهلا بكم سنة رابعة ابتدائي والمنهج الدراسات الاجتماعية الترم الثاني اللي بيتكون برضو من محورين، المحور الثالث المجتمع والثقافة، والمحور الرابع الحضارات والتواصل. المحور الثالث بيتكون من وحدتين، الوحدة الأولى السكان ونظام الحكم في بلدنا، ده بيتكون من 4 دروس. الدرس الأول اللي هو أنماط سكان بلدنا، الدرس الثاني التراث الثقافي لسكان بلدنا، الدرس الثالث نماذج للمشكلات الاجتماعية في بلدنا، والدرس الرابع نظام الحكم في بلدنا. الوحدة الثانية بتتكون من برضو 5 دروس. بيتكلم عن ايه؟ قال لي الاماكن السياحية والتراثية في بلدنا. بيتكلم عن ايه؟ قال لي اول درس اللي هو الدرس الاول بيتكلم عن تراثنا الوطني. الدرس الثاني بيتكلم عن الاماكن التراثية في بلدنا. الدرس الثالث الاماكن السياحية والاثرية في بلدنا. الدرس الرابع السياحة واقتصاد بلدنا. والدرس الخامس اللي هي مسؤوليتنا نحو تراث بلدنا. وعندي بنك المصطلحات، زي مثلا عندي الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء، منظمة اليونسكو. الوحدة الثالثة في المحور الرابع بتتكلم عن وسائل النقل والاتصال في بلدنا. هندرس تطور وسائل النقل وتأثيرها في المجتمع، أنواع وسائل النقل في حياتنا، قواعد وأخلاقيات استخدام وسائل النقل، وتطور وسائل الاتصال وتأثيرها في المجتمع. هناخد بعض الشخصيات المصرية المؤثرة زي الملك خوفو والملكة حتشبسوت. وبعد كده بتكون المراجعة ونهاية المنهج. هنبدأ مع بعض الدرس الأول اللي هو أو الوحدة الأولى الأول اللي هي السكان ونظام الحكم في بلدنا. هناخد الدرس الأول اللي هو أنماط سكان بلدنا. بيتكلم عن ايه؟ بيقول لي بتكلم عن معنى كلمة أنماط سكان بلدنا، وده الدرس الأول. معانا كلمة أنماط، أنماط دي يعني أنواع. بتكلم عن أنواع سكان بلدنا، يعني بلدنا مصر الناس أو السكان اللي عايشين فيهم أنواعهم ايه؟ أنواعهم ايه؟ يعني عندي سكان حضر، عندي سكان ريف، عندي سكان بدو. وهنبدأ نتعرف على كل نوع من أنواع السكان اللي موجودين في مصر وتعدادهم وتوزيعهم كمان في مصر. أول حاجة أنا بتكلم عن أنواع السكان في مصر، ويقول لي بتتعدد أنواع السكان في مصر، يعني بتختلف. عندي سكان الحضر، سكان الريف، وسكان الصحاري. سكان الحضر دول اللي هم بيسكنوا المدن زي القاهرة، زي اسكندرية، ليهم أنشطة بيعملوا بيها. يعني العمل اللي بيعمل بيه سكان المناطق دي بيكون ايه؟ قال لي سكان المدن بيعملوا بالصناعة والتجارة والسياحة، الخدمات زي التعليم والصحة، البنوك، الأمن، كل ده بيكون خاص بسكان الحضر. نسبة سكان الحضر حوالي 42.4 من إجمالي عدد السكان في مصر وفقا لتعداد السكان. يعني إيه بقى تعداد السكان؟ هنقوله دلوقتي يعني إيه. يبقى أنا بتكلم أول حاجة عن أنواع السكان، وعندي سكان الحضر. قال لي أنا عندي المحافظات الحضرية 4 محافظات، القاهرة واسكندرية والسويس وبورسعيد. سكان الحضر دول ليهم خصائص بتميزهم عن السكان التانيين أو عن أنواع الأخرى من السكان اللي احنا هندرسها. قال لي سكان الحضر بتقل فيهم نسبة الأمية. الأمية دي اللي هي عدم معرفة الإنسان للقراءة والكتابة، يعني الأولاد الصغيرين اللي مش بيعرفوا يقروا ولا يكتبوا بقول عليها أمية. بس الأمية دي منخفضة في سكان الحضر لأن عندهم مدارس كتير، وكمان مستوى المعيشة بتاعهم مرتفع، فبيحرصوا إن هم يعلموا ولادهم ويودوهم المدارس. بس في بعض المشكلات اللي بتواجه سكان الحضر زي العشوائيات. العشوائيات دي عبارة عن إيه؟ قال لي لما
بيهاجر سكان الريف أو جزء منهم أو عدد كبير منهم للمدن، يعني بيتركوا المدن بتاعتهم أو المكان اللي هم عايشين فيه ويتجهوا إلى المدن، فده بيزود الضغط على الخدمات في المدن، لأن أنا بدل ما يبقى عندي صرف أو يبقى عندي كهرباء أو يبقى عندي مية مخصصة لمجموعة عمارات مثلا أو لمجموعة مباني أو لمجموعة مدن، لا ده بيبقى في ناس أكتر على نفس العدد القليل من الخدمات. فبتظهر من هنا العشوائيات اللي هي مدن أو مباني أو ناس عايشين لوحدهم بدون تخطيط من الدولة ما خطط لهمش، هم اللي راحوا قعدوا في الأماكن دي لوحدهم. فالدولة بتعمل دلوقتي على إنها تحل مشكلات سكان الحضر دول، إن هم تعمل مشروع القومي لتطوير العشوائيات. يبقى دي أول حاجة معانا اللي هو في أنماط السكان أو أنواع سكان مصر اللي هم سكان الحضر. تاني حاجة معانا اللي هم سكان الريف. يبقى أنا خدت إن أنا عندي أنواع السكان أو أنماط السكان، سكان الحضر وسكان الريف وسكان الصحاري. تاني حاجة معانا اللي هو سكان الريف. سكان الريف دولت اللي بيسكنوا في القرى، ده ليهم عادات، ليهم تقاليد، ليهم أعمال معينة بيعملوا بيها. بيعملوا بإيه؟ قال لي الأنشطة اللي بيعمل بيها سكان الريف اللي هي الزراعة وتربية الحيوانات. طيب نسبة السكان بتاعتهم كتير؟ قال لي أيوة، دي تقريبا 57.6% من إجمالي عدد السكان، يعني أكتر من نص السكان اللي موجودين في مصر بيكونوا بيمثلوا سكان الريف. طب إيه هي محافظات الريف؟ قال لي سكان الريف بيعيشوا في محافظات الوجهين البحري والقبلي، زي ما خدنا قبل كده في الترم اللي فات لما خدنا محافظات مصر وتعرفنا على أهم محافظات الوجه البحري والوجه القبلي. محافظات الوجهين البحري والقبلي اللي بيعيش فيها سكان الريف ليهم خصائص. ايه هي خصائص سكان الريف دي؟ قال لي عندهم نسبة الأمية، اللي احنا قلنا الناس اللي في سن الأطفال الصغيرة اللي ما تعرفش تقرأ ولا تكتب بقول عليها أمية. نسبة الأمية بتكون مرتفعة بين سكان الريف أكتر من سكان الحضر. ده بسبب ايه؟ قال لي لان انا عندي في مشكلات بتواجه سكان الريف. زي ايه؟ قال لي سكان الريف دول بيحبوا ان هم يكون عددهم كتير، بيحبوا ان هم يكون عندهم ولاد كتير عشان يشغلوهم معاهم في الحقل. فالأسرة دي بيبقى عدد أفرادها كتير مقارنة بالحضر، يعني تلاقي الأب والأم في المحافظات الحضرية عندهم طفلين أو 3، لكن في المحافظات الريفية بتلاقي إن عدد أفراد الأسرة كتير، 6 أو 7 أو 8. هم بيحرصوا على كثرة الإنجاب زي ما قلنا عشان الأطفال أو الأولاد اللي هم يكونوا في السن ده يستطيعوا إن هم يعملوا عندهم أو معاهم في أعمال الحقل عشان يقدروا يكفوا ويواجهوا متطلبات المعيشة. كمان عندهم حاجة برضو من الصفات السيئة اللي هي الزواج المبكر. البنت لما تيجي أول ما تكمل 15-16 سنة يبدأوا إن هم يجوزوها، فبالتالي هتجيب عيال بدري، هيبقى في عدد أولاد كتير، فكل ده هيعاني سكان الريف من انخفاض مستوى المعيشة. فده هيكون كمان عندهم ايه؟ قال لي قلة الخدمات ونقص فرص العمل. يبقى لو قال لي بما تفسر يعاني سكان الريف من انخفاض مستوى المعيشة، انخفاض مستوى المعيشة يعني الامكانيات بتاعتهم مش كويسة، مش كتيرة، ما عندهمش خدمات كتير وعندهم فرص العمل بتاعتهم قليلة. طيب الدولة هتسكت؟ قال لي لا، ده الدولة بتعمل جهود كتيرة جدا عشان تحل مشكلات الريف المصري ده. ازاي؟ قال لي بتوعي الشباب انها اهمية تنظيم الاسرة، ان هم ينظموا الاسرة بتاعتهم ويقللوا الانجاب، بدل ما كل واحد يبقى عنده اطفال كتير قوي، بدل ما يقدر ان هو يعلمهم كلهم في المدارس هيبقى ايه؟ عنده اطفال قليلين، عدد قليل، فبالتالي يقدر يصرف عليهم بكفاءة احسن.
كمان الدولة عملت مبادرة لتنمية الريف اسمها مبادرة حياة كريمة. حياة كريمة دي بتحاول ان هي تحافظ او تحل مشكلات الريف المصري، وانها بتدخل كل القرى المصرية دلوقتي تعمل لها خدمات في الكهرباء، في المية، في الصرف، بحيث انها تحسن لها الخدمات بتاعتها. يبقى دي تاني حاجة معانا اللي هي سكان الريف. يبقى احنا بنتكلم دلوقتي عن انواع السكان في مصر، انماط السكان في مصر اللي هم عبارة عن ايه؟ سكان الحضر، سكان الريف، وسكان الصحاري. اتكلمنا عن سكان الحضر وقلنا سكان الريف، هنتكلم دلوقتي عن سكان الصحاري. سكان الصحاري دولت اللي هم البدو. دي تالت فئة أو تالت نوع معانا اللي هو سكان الصحاري أو سكان البدو. بيقول لي بيطلق على سكان الصحاري المصرية اللي هي البدو. الصحاري المصرية خدناها على الخريطة المرة اللي فاتت لما خدناها في الترم الأول، وقلنا أنا عندي الصحراء الشرقية والصحراء الغربية وشبه جزيرة سيناء. الناس اللي بيعيشوا في الصحراء دي اسمهم البدو. يبقى البدو دوت لقب بيطلق على سكان الصحاري، بس سكان الصحاري بقول عليهم البدو. تمام؟ ايه هي الاعمال اللي هيعمل بيها سكان البدو او سكان الصحاري؟ الانشطه دي ايه؟ قال لي حرفه الرعي. حرفه الرعي اللي هي التنقل من مكان الى اخر، بيتنقلوا بالاغنام او الماعز بتاعتهم من مكان الى اخر بحثا عن العشب والماء. السكان اللي فيها قليلين جدا، بالرغم ان مساحة مصر كبيرة جدا ومساحة الصحراء اللي فيها كبيرة جدا، اللي نسبة قليلة جدا من سكان مصر بيعيشوا في الصحراء. برضو الدولة بتعمل على انها تحل مشكلات سكان الصحاري دي اللي هي البدو. ازاي؟ قال لي الدولة بتسعى لاستقرارهم، انها تخليهم قاعدين ما يتنقلوش وتحسن مستوى معيشتهم، من انها تبني لهم مساكن توفر لهم فرص عمل في مجال الزراعة والتعدين. طيب هل يا ترى تنوع انماط السكان في مصر دي حاجة كويسة ولا لأ؟ قال لي طبعا، لما يبقى عندي تنوع يعني اختلاف في سكان مصر، ده هيؤدي ان انا يبقى في تكامل، السكان يكملوا بعض، اللي محتاج حاجة مش عند التاني يبقى يديها له. يعني البيئة الزراعية بتفيد البيئة الصناعية تديها المنتجات الزراعية، البيئة الصحراوية اللي هي بتفيد البيئات الأخرى بالمعادن اللي هم بيستخرجوها. يبقى كل بيئة بتفيد أو كل مجموعة سكان بيفيدوا السكان وأنواع السكان الآخرين. زي ما قلنا عندي كمان تبادل المنتجات، كل مجموعة السكان البيئة الزراعية بيدوا المنتجات الزراعية للبيئات الأخرى. كمان تحقيق التنمية في جميع المجالات الاقتصادية. التنمية إن أنا بزود كل المجالات اللي عندي، يبقى عندي مجالات كتير، عندي شغلانات كتير، عندي أنشطة كتيرة جدا بتبقى موجودة في الدولة، فده بيؤدي إن أنا التنمية بتاعتي إن أنا بزود المجالات وحقق التنمية أو الزيادة في كل المجالات اللي موجودة عندي. طيب أنا هعرف عدد السكان ده ازاي، او الناس اللي موجودين في الصحراء او انواع السكان دولت اللي هم سواء سكان الريف او سكان الصحاري او سكان الحضر، هعرف عدد السكان ده بتاعهم ازاي اصلا؟ قال لي انا هعرف ده من خلال توزيع السكان. او ايه كمان؟ قال لي انت عمال تتكلم عن السكان، هو انت هتعرف عدد السكان ده ازاي؟ قال لي سكان مصر كانوا 102 مليون نسمة لحد تقديرات نوفمبر 2021، يعني في شهر 11 السنة اللي فاتت قالوا ان عدد سكان مصر 102 مليون نسمة. طيب المناطق اللي هيعيش فيها معظم المصريين فين؟ وليه هيعيشوا في الاماكن دي بالذات؟ يبقى انا عرفت دلوقتي ان انا انماط السكان اللي هم نسبة السكان الكتيرة قوي دول هيتوزعوا على محافظات مصر ازاي. قال لي انت عندك حاجة اسمها الساعة السكانية. الساعة السكانية دي عبارة عن ساعة
بتظهر تقديرات عدد سكان مصر. كل ما حد يتولد الساعة دي بتتقدم أو بتتأخر في الرقم بتاعها بصفة مستمرة. الزيادة السكانية المستمرة دي في أعداد السكان ده بسبب ارتفاع عدد المواليد في مصر. عدد المواليد في مصر بيزيد من وقت للتاني، زي ما احنا شايفين مصر بقت زحمة مليانة سكان طول الوقت، الدنيا عمالة كل شوية عمال عيل يتولد عيل يتولد عيل يتولد. طيب الأماكن دي اللي موجودة على الخريطة يا ترى الناس بيعيشوا فيها فين؟ قال لي الخريطة اللي قدامك دي اسمها خريطة توزيع السكان. توزيع السكان في مصر يعني الناس بيكونوا موجودين في أنهي محافظات في مصر. أنا خدت في الترم اللي فات إن أنا عندي محافظات اسمها محافظات الوجه البحري، ومحافظات اسمها محافظات الوجه القبلي، وفي كمان الصحاري المصرية. طيب يا ترى السكان بيعيشوا في الأماكن كلها زي بعضها؟ قال لي لا، ده انت لو بصيت لمفتاح الخريطة اللي هنا قال لي هيختلف درجات اللون حسب توزيع السكان وزيادتهم. يعني المناطق اللي فيها أعداد سكان كتير جدا اللي هي متلونة باللون الأحمر الغامق ده زي القاهرة وزي الجيزة. اللون التاني اللون الأورانج البرتقالي الفاتح ده اللي هي حوالي من 6 ل 8 مليون نسمة زي محافظات الوجه البحري زي البحيرة زي الشرقية، دي من محافظات برضو سكانها كتير. طيب بعد كده اللون الأخضر ده دي المحافظات اللي بعديها اللي سكانها حوالي من 4 ل 6 مليون نسمة زي سوهاج وأسيوط والمنيا. بعد كده بيبدأ اللون الأغمق البنفسجي ده دي أقل. نيجي للون الأصفر ده اللي هي المحافظات اللي أقل من مليون نسمة. يبقى ده توزيع السكان على خريطة مصر. بيقول لي من خلال الخريطة دي هنفهم إن أنا عندي اختلاف بين محافظات مصر من حيث عدد السكان. يعني عندي محافظات كتير بيقل فيها عدد السكان، ومحافظات تانية بيزيد فيها عدد السكان. زي ما قلنا المحافظات اللي بيقل فيها عدد السكان عن مليون نسمة زي الوادي الجديد زي مطروح زي جنوب سيناء زي البحر الأحمر. في محافظات تانية بيزيد عدد سكانها عن 8 مليون نسمة قلنا زي القاهرة والجيزة. يقول لي خلي بالك محافظة جنوب سيناء دي من أقل محافظات مصر من حيث عدد السكان، يعني أكتر محافظة فيها عدد سكان قليلة خالص اللي هي محافظة جنوب سيناء. وده بسبب إيه؟ قال لي إحنا خدنا قبل كده إن منطقة جنوب سيناء دي من أكثر المناطق صعوبة في مظاهر السطح، لما قلنا هنا في جبال كتير وكمان قلة موارد المياه فيها. يبقى لو قال لي بما تفسر تعتبر محافظة جنوب سيناء أقل محافظات مصر من حيث عدد السكان، هقول له ده بسبب صعوبة مظاهر السطح فيها وكمان ندرة موارد المياه. يعني قلة، معنى كلمة ندرة يعني قلة موارد المياه فيها. قال لي انت عندك محافظة القاهرة دي من أكتر محافظات مصر من حيث عدد السكان. ده بسبب ايه؟ قال لي بسبب انها عاصمة البلاد. يبقى القاهرة اعلى محافظات مصر من حيث عدد السكان لانها العاصمة بتاعة البلاد، فبالتالي بيبقى فيها متركز فيها معظم الخدمات السكانية. واحنا خدنا الكلام ده في الترم اللي فات لما احنا قلنا ان احنا عملنا او انشأنا العاصمة الادارية الجديدة لتخفيف الضغط السكاني وتكدس الخدمات عن العاصمة الحالية اللي هي محافظة القاهرة. طب أنا بعرف أعد السكان إزاي؟ هعرف إذا كانت المحافظات دي قليلة في عدد السكان ولا كتيرة إزاي؟ قال لي من خلال حاجة اسمها التعداد السكاني. التعداد إن أنا بعد، معنى كلمة تعداد يعني حصر يعني تجميع يعني عدد. بعمل حصر شامل للسكان كل قد إيه؟ قال لي أنا بعمل الحصر ده كل 10 سنين. طيب اللي بيحصل فيه
قال لي أنا بحدد أو بعمل حصر شامل للسكان عشان أعرف نوعهم وعمرهم ومحل الإقامة بتاعتهم، عشان أقدر أحدد لهم الخدمات اللي هم محتاجينها سواء دلوقتي أو بعد كده. بيقول لي مصر دي من أقدم الدول اللي عملت تعداد للسكان. الجهاز المسؤول عن عد السكان ده اسمه الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. يبقى تاني، الجهاز المسؤول عن إجراء تعداد سكاني في مصر اسمه الجهاز المركزي للتعبئة العامة والإحصاء. سكان مصر كان سنة 2017 ده كان آخر تعداد قامت بمصر، كان حوالي 94.8 مليون نسمة. يبقى معنى التعداد السكاني هو ايه؟ قال لي حصر شامل للسكان بيتم كل كام سنة؟ بيتم كل 10 سنين. بيشمل ايه؟ قال لي بيشمل النوع والعمر ومحل الإقامة ومستوى التعليم والحالة الاجتماعية والاقتصادية. يا ترى التعداد السكاني ده مهم؟ قال لي طبعا. أهمية التعداد السكاني إنه بيساعد الدولة في إنها تحدد الخدمات اللي هيحتاجها السكان سواء في الحاضر يعني دلوقتي أو في المستقبل يعني بعد كده. بيقول لي خلي بالك دايما مصر كانت من أقدم الدول في معظم كل حاجة، كنا احنا المتقدمين فيها. المصريين القدماء هم اللي قاموا بعد الأفراد وتقدير متوسط عدد الأسر وصغار السن عشان يعرفوا كمان عدد الجنود والضباط المؤهلين لأداء الخدمة العسكرية. برضو بعد كده في عصر الدولة الإسلامية تم إجراء عد للأفراد وتحديد محل إقامتهم. استمر الإجراء ده لمدة 6 شهور. تمام؟ يبقى احنا دلوقتي اتكلمنا عن التعداد السكاني، توزيع السكان في مصر، وكمان خدنا أنماط السكان وعرفنا أنواع السكان سواء كان سكان الحضر، سكان الريف، سكان الصحاري اللي هم البدو. وقلنا إن الدولة بتعمل على تنظيم الأسرة لتقليل عدد الأفراد أو عدد الأطفال في الأسرة الواحدة عشان يقدروا إن هم يرتقوا يزودوا جودة حياة المواطن وينموا الأسرة المصرية سواء صحيا أو اجتماعيا. زي ما قلنا الدولة عملت مبادرة حياة كريمة دي عشان تقدر تحقق التنمية المستدامة وتحسن مستوى معيشة الناس سواء في التعليم أو الصحة أو البنية الأساسية زي الصرف الصحي والطرق وتحسين مستوى المعيشة بتاعتهم. تمام كده؟